un technicien spécialisé gros œuvre 2015. Donc تمرين في واحد donc la partie RTM والتتمة la suite في la partie ديال بيتون ارمي ولا الكالكول BAL. donc التمرين ولا لونس ديال التمرين وهذا donc la poutre en béton armé à une section 30 x 50 centimes. Il est soumise en plus de son poids propre à une charge d'exploitation P. Donc P a dit, sachant que l'acier utilisé est HAFEE 400, la résistance de béton FC28 25 MPa, la fissuration est préjudiciable. Poids béton armé, donc le poids volumique ديال البيتون armé 25000 نيوتن على متر كيب. donc السؤال الاول مطلوب منا نحسبوا لي رياكسيون او زابوي. donc كما قلنا لا بارتي الاولى دونك لي RTM عاد من بعد ندوزو البيتون ارمي. donc هذا سي ان اكزامان دو فان دو فورماسيون دونك ديال الدوزيام ريت تعطى في هاد لا بارتي RTM والتتمة بيتون ارمي. دونك نحسبوا لي زابوي ولا لي رياكسيون زابوي. دونك لي فورس اللي عندنا donc مكتوب عندنا هنا la poudre elle est soumise en plus de son poids propre. donc le poids propre ديال la poudre. donc le poids propre il est en béton armé la section ديالها 53 والpoids de béton armé هو هذا poids volumique مزيان. en plus de poids propre كاينه la charge d'exploitation P مزيان. donc نحاولوا نحسبوا سميتو نحاولوا نحسبوا هاد لي charges. donc G donc غنحسبوا لي charges par mètre linéaire ولا seul mètre. donc G, je l'ai à petit g, et il y a le poids propre, donc est égal 0,30 fois 0,50 fois 1 mètre. يعني هذا هو الحجم ديال 1 متر في لابودر. لابودر بيان سور فيها 8 متر ولكن حنا نحسبو دونك تنحسبو لا شارج بار متر لينيير. دونك هذا الفوليوم فوا لو بوا هو 25000 نيوتن. donc على حساب كامل بالنيوتن. donc نحسب 0,3 0,5 fois 25000 donc 3750 نيوتن بار متر لينير. donc هذه هي الجي. ومن بعد بي راه باينه بي تيقال 100 كيلو نيوتن. donc بما اننا من بعد donc يطلب منا نحسبو MU donc la poudre في البيتون ارمي تنحتاجو MU وتنحتاجو VU. donc لولتيمو تنحتاجو ام سيرفيس. donc هنا طلب منا MU et VU وبالتالي ضروري هاد لي شارج هادو نطبق عليهم يعني الكومبينيزون ديال ايتا ليميت التيم. donc خصنا نخدمو ب PU اللي تتساوي 1.35 G بلس 1.5 Q اللي هي P. donc G ou VU on a normalement M max donc M max و T max. donc هذا راه M max تنستخرجو من لي مومون ديال ولا من الدياغرام ديال RTM. donc M max و T max. donc هادشي اللي خاصنا نحسبو في هاد لابارتي ديال RTM. donc نحلو التمرين ديال RTM. donc قلنا دو زابوي سامبل هنا RA هنا RB عندنا لي فورس بوتي جي. donc بوتي جي اللي حسبنا هنا ولكن قلنا نديرو لا ماجوراسيون ب 1.35 جي. donc غنخدمو ب 1.35 جي وهنا ليكسبلوطاسيون ماجوريوها ب 1.5 بي مزيان. donc بحال عندنا اون شارج ديال donc نعاودو الشيما هنا بحال عندنا هاد الشكل هذا. donc هنا جي donc بيتي كي donc 1.35 فوا بيتي جي. donc لا نخدمو بكيلو نيوتن donc 3.75. donc بحال عندنا جي donc بيتي جي التيم donc ضربنا بسميتو donc 5.0625 كيلو نيوتن على المتر. و بي donc هاد لا فورس نسميوها بي ولا بي يو donc هي 1.5 فوا بي هي 150 كيلو نيوتن. خصنا نحسبو ام ماكس و تي ماكس ديال هاد الشيما ميكانيك مزيان. donc خدينا لولتيم
من بعد ام ماكس راهو ام اي تي ماكس في اي. دونك عندنا ار ا ار بي هنا 4 متر. دونك نحسبو ار ا هي الاولى و ار بي دونك لا رياكسيون. دونك هذا هو السؤال الاول. دونك ار ا بلس ار بي égal GU fois 8, donc 8 GU plus PU 150. donc est égal 8 GU donc 5 625 fois 8 donc 40 ونص ندير 40 ونص بلس كيلو نيوتن بلس 150 donc 190 ونص كيلو نيوتن. دونك هذا هو الرسم ديال ار بلس ار بي. ومن بعد l'équation ديال لي مومون par rapport à A est égal à 0 implique que donc GU 8 GU لا شارج كاملة هادي لا شارج GU ممكن اسمها GU كبيرة. دونك GU كبيرة فوا 4 دونك عقارب الساعة بلس PU فوا 4 est égal RB 8 RB. donc implique que RB est égal هذا زائد هذا مقسوم على 8. دونك GU ديجا حسبنا 40 ونص دونك هي 8 فوا GU 40 ونص فوا 4 162 بلس 150 فوا 4 600 مقسوم على 8. دونك 662 مقسوم 8 95. دونك ار بي تيغال 95.25 كيلو نيوتن. دونك نرجع للمعادلة الأولى. دونك ار ا تيغال 190 ونص ناقص ار بي دونك هادي نقسم على 190 ونحيد الموا دونك 94 نورمالمون كاينش غلط هنا. دونك 190 ونص سمحلي دونك 190 ونص نورمالمون خاص تعطيني ار اي تيغال ار بي بيسكو لا بوتري ديسيمتريك بلي الشارج ديالها. دونك 190 ونص ناقص 95.25 دونك هي هاديك 95.25 سيمتريك. دونك بحال ار ا بحال ار بي كيلو نيوتن. دونك هادو هما لي رياكسيون او زابوي. بعد ندوزو لي زيكواسيون ولا الدياغرام. دونك لي زيكواسيون في لي زانترفال. دونك الانترفال الاول دونك ضروري ندوزو على لي زيتاب ديال لي تي ام حتى الدياغرام باش نتاكدو من تي ماكس و ام ماكس. دونك 0.4 المجال الاول هو هذا اكس. دونك تي اكس تيغال ار ا موان جي يو فوا اكس تتساوي ار ا دونك 25 ناقص جي يو فين حسبناها هي هادي 5.0625 اكس. دونك هادي هي تي اكس ومن بعد ام اكس. دونك ار ا اكس ناقص جي يو اكس كاري سور دو اللي هي 95.25 اكس ناقص 5 مقسوم على جوج دونك 5.0 125 مقسوم بجوج. دونك نخليوها كما كانت. دونك فاوزل بزاف 0.625 مقسوم على جوج اكس وكاع. دونك اللي تيهمني من هادشي كامل هو مومون ماكس و تي ماكس. دونك نخليو هادي كما هكا ومن بعد ندوزو للمجال الموالي 4.8 تي اكس. دونك تي اكس قلت نحسبوها دروات. تي اكس عندنا ار بي دونك موان ار بي بلس جي يو فوا 8 ناقص اكس ناقص ار بي ناقص 95.25
بلس 5.625 8 ناقص إكس. دونك إلا بسطنا هنا 5.625 فوا 8 دونك 40.5 ناقص 95.25 ناقص 54.75 فاصلة 75 موا 5.625 إكس هي إكواسيون تي إكس في المجال الثاني. ومن بعد إم إكس دونك موا بلس ار بي فوا لا ديستانس 8 موان إكس موان جي أو فوا 8 موان إكس أو كاري سير 2. تبسيط ار بي 95 8 ناقص إكس ناقص جي أو على جوج 5.825 مقسوم على جوج 64 بلس إكس أو كاري موان 16 إكس كتيغال 95.25 فوا 8 762 ناقص 95.25 إكس ناقص دونك فوا 64 5.0625 فوا 64 مقسوم جوج 162 ناقص دونك نديرو 5.0625 مقسوم جوج دونك ناخدو الرقم كامل 2.531 إكس أو كاري دونك هادي فوا هادي من بعد بلس هادو فوالا دونك 5.0625 فوا 16 مقسوم جوج دونك 40.5 زائد 40.5 إكس دونك هذا هو النشر ديال هاد المعادلة هادي. دونك من بعد التبسيط لي إكس أو كاري موان 125 إكس أو كاري إكس من 40.5 ناقص 95.25 دونك ناقص دونك المشتقة ديال هادي ناقص 54.75 إكس مع إكس. ومن بعد الأعداد 762 ناقص 162 دونك 600 بلس 600 دونك المشتقة ديال هادي هي هادي ناقص هادي. دونك ندوزو لي دياغرام. دونك لي دياغرام تي إكس دونك المعادلة ديال تي إكس المعادلة الأولى هي هادي نحسبولها تي دو زيرو تي دو كاتر مستقيم دونك تي دو صفر بين 95.25 كيلو نيوتن. ومن بعد تي دو كاتر إلا عاودنا بربعة 5.0625 فوا 4 ناقص 95.25 دونك الموان حين الموان دونك 75 كيلو نيوتن. دونك نعاود الحساب 95.25 ناقص 5.0625 فوا 4 دونك 75 كيلو نيوتن. من بعد دونك المجال الموالي تي إكس هي هادي المعادلة تي دو كاتر تي دو ويت عاودنا بربعة نحيدو الموا 5.0625 فوا 4 بلس 54.75 هادشي كامل موان دونك ناقص 75 كاينة واحد لافورس ديال 150 بيناتهم دونك هي هاديك. من بعد تي دو ويت عاودنا بثمانية دونك 5.0625 فوا 8 40.5 بلس 54.75 دونك 95 لو موان دونك لو موان كامل
ناقص 95.25. دونك هي ربي بالموان. دونك نرسمو الشكل. دونك لي دو بوان الأولين 0.95 ومن بعد 4.75 ومن بعد 4 وكذلك كاينة ناقص 75 ومن بعد كاينة ناقص 95 25 في 8. النقطة الأولى النقطة الثانية من بعد النقطة الثالثة والرابعة واللي بيناتو. دونك هذا هو الدياغرام تي اكس ومنو نستخرجو تي ماكس. دونك تي ماكس تنشوفو كبر قيمة في البليس و الموان. دونك نفس 95 دونك تي ماكس اللي هي في او تيقال 95.25 كيلو نيوتن. مزال ندوزو لي مومون. دونك المومون المعادلة الأولى هي هادي. دونك اكس وكالة وبالتالي نحسبو جوج نقط ام دو 0 ام دو 4. دونك نعوضو بربعة. دونك عندنا 4 و 16 مقسوم على 2 دونك 5.0625 فوا 8 40 ناقص 95.25 فوا 8. دونك هادشي كامل بالناقص عطينا 721.5. دونك نعاود الحساب نشوف ما غلط. دونك 95.25 فوا 4 80 ناقص 0.625 مقسوم 2 فوا 4 وكاري 16. دونك هادشي كامل 340. واخا نعاود نفيريفي معرفتش فين غلط. دونك نعاود نحسب هنا. دونك 4 وكاري 16 فوا 5.0625 ديفيزي بار 2. دونك انا حسبت هذا. دونك نقص منو هذا فوا 4. هادشي كامل بالموا. دونك 340.5. دونك هي هاديك. من بعد دونك نشوفو المشتقة متى تتنعاد. دونك المشتقة 95.25 ديفيزي بار 5 0. دونك 18. دونك 18 مكانش في البودر. دونك الشارجة ما يطلع ديريكت. دونك من النقطة الأولى 0 النقطة الأخرى 4 340.5. دونك ديريكت. بحال هكا القمة نورمالمون كاينة في 18. دونك بعيدة بزاف وبالتالي حنا نرسمو هي هاد الطرف هذا ديال المجال 0.4. من بعد المعادلة الثانية ديال المومون. دونك هي هادي ام دو 4 ام دو 8. دونك 8 إلا لاحظنا إلا عوضنا ب8 تعطينا 0. دونك ام دو 4 ونفيريفيو في المعادلة بلا راه صحيحة. دونك 600 ناقص 54.75 فوا 8 موان 2,53 125 فوا 64 اللي هي 8 وكاري. دونك 0 مزيان. دونك ندوزو للأربعة 600 ناقص 54.75 فوا 4 ناقص 2,53125 فوا 16. دونك 340.5 كما النقطة اللي من قبل. دونك وكذلك دونك المشتقة نشوفو متى تتنعاد من المشتقة. دونك فين هي المشتقة هي هادي. دونك كتنعاد في الموا. دونك الموا دونك مكايناش نحسبوها راه باينة. دونك إلا جا اكس لهاد الجهة دونك كتولي بليس وهنا موان. دونك كتعطينا اكس لي نيجاتيف. دونك عندنا ما نديرو بيه سميتو في لو سومي. دونك نرسمو الطرف ديال الشجرة بين 4 و 8 بهاد جوج نقط هادو. والشكل قلنا لو موا فين هو. دونك لو موا هو هدا وبالتالي عندنا هاد الشكل هذا. دونك 8 0 ومن بعد 4 340.5 هي. دونك التتمة ديال الشجرة
سيمتريك مع هذا. دونك انا بليس، دونك هذا هو الدياغرام ديال لي مومون. و ام ماكس اللي هي ام يو اتيكال 340.5 كيلو نيوتن. دونك هادو باش نخدمو بالبيتون ارمي. دونك ام يو اف في يو